كيلو ب5، لفه ب1000. هلا ومية هلا، هلا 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 ومية هلا، هلا ومية هلا، مية هلا خالي. شلون اسعار الكيلو تو؟ اللفة ب1000 والكيلو ب5. رخيص؟ انا لله اسوي. الحمد لله. سوي لنا كيلو. صح، تؤمر امر، تؤمر امر، تؤمر تؤمر. هلا ومية هلا. وليدي خليل، نزل مقبلات، نزل مي. هلا ومية هلا. الله بالخير. يا هلا ومية هلا بيكم. عيوني عندي كباب، تكه، معلاق، شلاوي. ها؟ نص مشكل. نص مشكل. وانت اخوي؟ هلا ومية. انا صار لي 7 ايام من مفتح. الله يرزقك. الحمد لله. انا شنو اخوي؟ انا اذبح واشوي. حلو. اي اجيبه تازه. غنم غنم؟ غنم روح ابوي اجيبه تازه من امه وابوه. اي تازه من امه وابوه. انا بين يوم ويوم. على راسي على راسي على راسي. اليوم تاكل لحم مالي، اليوم تنشنش. على راسي. هلا هلا باخوي، هلا يا هلا ومية هلا. الله بالخير. الله بالخير. كيلو ب5 ولفه ب1000. شو اسوي لك لفه؟ نص مشكل. نص مشكل بعيوني. وليدي خليل، نزل مقبلات لاخوك. هلا هلا ومية هلا، هلا ومية هلا، يا هلا. ها؟ بعيوني. وليدي خليل، 1 7 1 بيبسي على السريع. هلا هلا ومية هلا. لحم تاز ابويا. صعدت صعدت الهاي، صعد ابويا صعد. هلا هلا، صعد فحم ابني، صعد فحم. يا هلا ومية هلا، يا هلا ومية هلا. نورتونا نورتونا. انا لحمي تازه هسه اليوم تاكلوه. انت ابن البصرة مو؟ على راسي على راسي. انا احب اتلاطف. انا صار لي 7 ايام. انا تعرف شنو؟ لين رخيص الناس تجيني. تعجبت وشفت لحمك غير رخيص. اي مو انا تدري شنو اخويا؟ اني اذبح، انا اذبح وانا اشوي، يعني ما اروح اشتري اللحم وهذا. اي هم اصرف لي وهم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا صار لي 7 ايام من فتحت بهاي المنطقة. هلا هلا ومية هلا، هلا هلا ومية هلا. وينه؟ طيني يا وليدي، طيني اياه، طيني اياه، طيني اياه. هاي تكه. هلا هاي رتبوا رتبوا حالكم بيها على ما تسد جواعتكم وعلى ما يوصل اللحم واذبحكم اياه. هو جاي بالطريق. هلا هلا ومية هلا. وليدي حضر لي السكاكين وحضر لي المخزن على السريع. هلا صعد لي ابويا، صعد لي، حضر لي المخزن على السريع. وصل وصل. طبقها منا طبقها منا. لك وليدي حضر المخزن. لحم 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 تازه، لحم تازه وروح ابوي. ويا لحم تازه. لحم طايب؟ حبيبي هذا بالمعدة يصفى. جيبه خلينا نذبحه عناكي. جيبه عناكي. لحم طايب؟ لحم طايب؟ لحم طايب؟ وياك وياك وياك. كاميرات كاميرات كاميرات. عيوني تجربه اجتماعية.